بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأهلي بيفوز بصعوبة. الأهلي لو ما كانش فيه مساندة الأهلي ما يفوزش كده زي السنين اللي فاتت، وكل ده سبب من أسباب انشقاق والتفرقة اللي حصلت في العقود بسبب اللعيبة اللي جت السنة دي زيزو وتريزيجيه. الفرقة ضايعة. انا هكلمكم بمنتهى الامانه، واللي يزعل يزعل واللي يتضايق يتضايق، لان انت مفروض كنادي اهلي لما بتجيب صفقات بتبقى اللعيبه اللي هي القديمه اللي انت كنت بتعول عليها وتعتمد عليها وانت مش هتلاعبها لازم تعاملها نفسيا اكتر من اللعيبه اللي انت جايبها. ليه؟ لان انت في وقت من الاوقات زي ما حصل كده زيزو اتصاب، مش عارف مين اتصاب، بن رمضان اتصاب، بن شرقي ما لسه ما جاش فورمه خالص، تريزيجيه يعني هو الوحيد اللي بيقول ها، واخد بالك؟ فانت وقعت طاهر ووقعت حسين ووقعت قفشه ووقعت احمد عبد القادر وكل اللعيبه اللي هي كانت بتكسبك المواسم اللي فاتت انت موقعها نفسيا. النهارده لعيبه الاهلي وحياه ربنا طاهر وحسين الشحات والناس اللي هي الحرس القديم ده اقسم بالله صعبانين عليا. ديانج النهارده مش عارف يباص، حسين مش عارف يباص، حسين مش عارف يعمل تغيير الاتجاهات بتاعته اللي هو بيتميز بيها. ليه؟ لان الراجل مره واحده كده اللجان اتسلطت عليه في كاس العالم للانديه لما نزل 12 دقيقه والدنيا هاجت عليه وقال لك هو السبب. طب واللي ضيع ضربه الجزاء واللي ضيع الانفراد اللي هو ما حصلش، واخد بالك؟ يعني اللي ضيع ضربة الجزاء واللي ضيع الانفراد محدش كلمهم، والراجل اللي نازل 12 دقيقة عايز يثبت نفسه عشان انتوا جايبين لعيب بنص مليار جنيه، فهو عايز يقول لكم انا هو انا الاساس. فحتى لو بقى اناني ضيع واحدة ضيع اتنين فانتوا شايلتوه الليلة. فاتضح ان انتوا من ساعة كاس العالم للأندية الاهلي يتعادل او يخسر تشيله حد الليله من الحرس القديم، مره الشناوي، مره حسين الشحات، مره محمد هاني، مره ديانج الماتش اللي هو بتاع اللي هو الاخير ده، اللي هو قبل الاخير ده اللي هو بتاع بيراميدز. فحاجات كتيره كده بصراحه انتوا اللي وقعتوا اللعيبه، مفكرين ان اللعيبه اللي جايه دي خلاص لا حد هيتصاب ولا حد هيبقى مستوى وحش، خلاص انتوا جبتوا احسن لعيب في العالم، جبتوا ميسي ورونالدو وبنزيما ومعرفش ايه، ان اللعيبه دي خلاص هتلعب ال90 دقيقه وهتلعب كل الماتشات. لا طبعا، نظريه غلط جدا وخاطئه جدا ان انت اعتمدت على لعيبه لا في انسجام ولا في فتره اعداد كويسه ولا في هم اصلا لعيبه عندها اصلا حلول. هو يمكن تريزيجيه شويه، واخد بال حضرتك؟ ضغط على الحكام من ماتش الانبي، الراجل بيطرد ويجي الفار يقول لك لا الفار ده ملاكي، معروف. يعني النهارده حتى الجون الثالث اللي دخل الراجل واقف اوفسايد، انت جايب لي الخط من بدايه الكوره، طب نهايه الكوره اللي هي جت جون الراجل واقف على الخط لوحده ياسر ابراهيم، هي ما جاتش في ايده، جت في جنبه. بس هي المشكله كلها ان الراجل جاب لنا الخط من ورا في بدايه الكوره. يا انت بتضحك على مين يا جدع؟ انت بتاع الفار بتضحك على مين؟ ما تدوا الدوري وخلاص للاهلي وريحونا زي السنه اللي فاتت. ما انتوا برضو السنه اللي فاتت اديتوا الدوري للاهلي، يعني غيرتوا لوائح وغيرتوا حكام وقلتوا لا وينسحب وما اعرفش ايه، ورابط خد الدوري. يبقى احنا واجعين قلبنا ليه؟ يبقى انتوا جايبين فار ليه؟ يبقى انتوا بتطالبوا بفلوس الفار والكهرباء ليه؟ مع الفار دلوقتي انتوا الماتش اللي فات طلعتوا وعملتوا عليه حمله عشان ان هو ما حسبش ضربه الجزاء بتاعت محمد طاهر وهي مش ضربه جزاء. لا ده الجون بتاع تريزيجيه الكرة عدت الخط، لا مش جون، لان لو جون كان الراجل اللي قاعد على الفار كان جابها لك. بس هيكتوا الدنيا عشان تلغوشوا على ضربة الجزاء بتاعت اسلام عيسى، واخد بالك؟ وبعدين النهارده مثلا هات لي، انا هقول كلمة بقى واللي يزعل يزعل واللي ما يزعلش يبقى راجل بيفهم. يعني النهارده الحرس بامكانياته دي يقدم ماتش كبير زي ده، وسيراميكا الماتش اللي فات باللعيبه وبالمدرب انا حاسس ان في حاجه، يعني ما سامحوني بقى، في هل فرقه سيراميكا اللي هي فرقه ممكن تنافس على الدوري تبان بالشكل ده الماتش اللي فات
والنهارده الحرس على قد امكانياته بيجيب جونين في النادي الاهلي، وكان هيجيب التالت الانفراد اللي هو مصطفى شوبير صدها. في علامات استفهام كتير، والفار عليه علامات استفهام كتير. يعني النهارده مثلا موقع القاهرة 24 جايب لك ان عرضوا على الراجل اللي هو رئيس لجنة الحكام، ان عرضوا له بس الكرة بتاعت طاهر محمد طاهر، والراجل طلع قال لك ما فيهاش حاجة، ما فيهاش ضربة جزاء، وما عرضوش عليه الكرة بتاعت اسلام عيسى. يعني ما عرضوش عليه الكرة يبقى هل ده عدل؟ هل دي كرة؟ انا نفسي اعرف مين اللي ماسك المنظومة، نفسنا نعرف بقى مين اللي ماسك المنظومة اللي هو بيكهرب الحكام كده وبيخليها تنزل تغير ضمايرها وتغير اسلوبها ليه يا جدعان؟ في ايه؟ ده كرة قدم، اللي يكسب يكسب واللي يخسر يخسر. ايه المشكلة؟ هو انا كل مرة يعني انت بقالك 3 ماتشات عليك علامات استفهام. ماتش طرد الشناوي في ماتش انبي ممكن كنت خسرت، ما كنتش تعادلت. الماتش اللي فات كرة ضربة الجزاء بتاعت اسلام عيسى ممكن تتحسب والشناوي يصدها. ليه انت ما اديتلوش حق الناس دي؟ وبعد كده لو انت اديتهم حقهم ممكن ربنا يكرم وان الشناوي يصدها او الكره تطلع في الاول، ولو دخل الجون يبقى حق الناس دي لانها اجتهدت. النهارده الجون الثالث اوفسايد بفدان، ياسر ابراهيم واقف على الخط لوحده وكره جت في القائم وجات له وحطها، والراجل بتاع الفار بيجيب لك الخط من بدايه الكوره من اول وهي رايحه لتريزيجيه. احنا مالنا؟ احنا عايزين اللي هو واقف على الخط لوحده دي، معهوش حد، كله في ظهره، واقف هو هنا ليه؟ في موقف تسلل ليه؟ اذا كان الحارس لما بيطلع شويه ويجي المدافع بتاعه يغطيه، واخد بالك، يقول لك لا جون، عشان ان هو اصلا لازم 2 مش 1. ما بالك ده واقف لوحده، ما بالك ده واقف لوحده. يعني هنقول ان الهدف الاولاني النهارده بتاع جريديشار ده هدف عالمي ما بنشوفوش الا في الدوريات الاوروبيه بصراحه، هدف اوروبي يعني. بعد كده تعادل، بيتعادل فرقه الحرس بخطأ فادح من محمد هاني ومن ياسين مرعي، لا يسأل عنها شوبير لان الكره جت في رجله، في رجل ياسين مرعي وجت في رجل محمد حمدي زكي ودخلت. يعني الراجل ولا حد يقول لي رد الفعل ولا الرياكشن بتاعه لا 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 لا، ده كرة تك تك ودخلت سريعة، ما حدش يقدر يعني يعمل فيها رد فعل. يعني الجون الثاني الاهلي جاب جون من ضربة جزاء، هنقول ضربة الجزاء ضربة جزاء ما عندناش مشكلة. جون بعد كده الحرس اتعادل. بعد كده الجون الثالث ده اللي عليه شكوك كتيره وعليه كلام كتير، والفار بقى لو هو فعلا في ضمير جيب لنا الخط اللي هو كان واقف عليه الراجل اللي اسمه ياسر ابراهيم، مش تجيبها لنا من ورا وتضحك علينا، والحكم بعد ما يحسبها يقعد يضحك مع الراجل. يعني مش انا انت قول لي تتحمل بقى، انا مالي؟ يعني 3 بونت والماتش اللي فات 3 بونت الاهلي ما استحقهمش بصراحه. يعني حتى كمان التعادل بتاع انبي الاهلي ما استحقوش. الناس هتقول لي انت ضد الاهلي، لا انا بقول العدل، انا بقول عدل ربنا، وعدل ربنا ان الاهلي بالشكل ده اقسم بالله. يعني المفروض انا يعني اخلي الناس اللي هي بتكتب العناوين النهارده هقول له رجع لنا الاهلي يا خطيب، لان اللي بيلعب ده مش النادي الاهلي، لان انت بوظت اوضه اللبس يا كابتن محمود بالصفقات اللي انت جبتها، وعملت عبء على اللعيبه واديت امل للجماهير ان هي هتاخد كل البطولات، والصفقات بصراحه مش في مكانها. يعني احنا دايما نقول الراجل المناسب في المكان المناسب. الصفقات دي جت شلفت الفرقه كلها وعملت انقسامات في الفرقه وعملت شروخ في الفرقه كبيره، وفي ناس زعلانه وفي ناس متضايقه وفي ناس، وكل دي النفسيات دي هي السبب في الحاله اللي النادي الاهلي وصل لها. والتغييرات طبعا سمك لبن تمر هندي مش عايزين نتكلم عليها، ولكن انت طالما معاك حمايه فبتكسب، طالما ان في حد في ظهرك في اي وقت هيكسبك، فانت اعمل اللي انت عايزه بقى يا كابتن عماد، تلاعب فلان مكان فلان. وفي لعيبه اصلا في الملعب مش قادره تشيل رجليها من بدايه الشوط الثاني.
يعني محمد هاني الشوط الثاني من الماتش اللي فات واضح ان هو مرهق ومش قادر يشيل رجله، ورغم كده انت سايبه لاخر المباراه. تريزيجيه هتقول لي ده انا سايبه عشان يجيب الجون، بس هو انتاجه طول المباراه مش موجود، نزل حد يعمل حركه اكتر منه. وطبعا طلع حسين الشحات قضى عليه، وطلع طاهر محمد طاهر قضى عليهم، حتى اللي هو النفس الاخير اللي هم كانوا هيتنفسوه ان احنا ممكن ناخد الفتره اللي جايه عشان اصابه زيزو وعشان اصابه بن رمضان وعشان انت قضيت عليها. هقول حاجه اخيره، انت النهارده مقعد الشناوي ليه؟ عشان ان هو مرضيش يروح للجماهير وشد ايد وليد صلاح ونطر ايده ومرضيش يروح معاه؟ انت بتعاقبه يعني؟ طب قفشه هتقول لي ان هو عنده السمانه، طب السمانه دي هو لعب الماتش اللي فات ولا عشان ما راحش للجماهير؟ يا ريت تعملوا الكلام ده بقى يا كابتن وليد على كل اللعيبه بقى، كل اللي يخرج عن النص اعمل معاه كده. يبقى انت كده بترسي تاني قيم ومبادئ النادي الاهلي اللي احنا كنا عارفينها او اللي احنا مرينا عليها يعني. فالاهلي النهارده بياخد 3 بونت، انا من وجهه نظري ما يستحقهمش. في أسوأ مستوى للنادي الأهلي شفته في حياتي من يوم ما شجعنا كورة. أول مرة أشوف النادي الأهلي بالشكل ده وبالأسلوب ده وبالكورة دي ومفيش حماس ومفيش روح كل الكلام ده، ولا في كورة ولا في فنيات ولا في أي حاجة، واللي يزعل يزعل. يلا أشوفكم بقى بعد ماتش الزمالك. السلام عليكم.